استغلالا، لأن أنا مستغل، بستغل أي وقت أسجل فيه. فهنيئا لكما يا أخ عزت ويا أخ حسن فيما أعطاكم الله سربيل الأعاصير وآلة تدوير البراكين. هنيئا لكما وتوكلا على الله حتى تكونوا أهل سلام في الأرض، حارق بالخير، خارق بالآلات المبينة اللي توفر لهم ماء نهر معلق وكهرباء. هنيئا لكما، جمع لكم. ونحن من الله بأمر أمامكم وخلفكم، كما نحن أمام من سبقكم وخلف من سيلحق بكم، مع مراعاة وضع الديموم بقانون كل العام جمع أعوام، بدايتها عام لا نهاية لها، أعوام مع ثبات العام القائم على الخير والثبات والإحسان لعباد الله دون النظر لألوانهم أو دياناتهم أو أعراقهم، بما أننا فرد واحد وكثرت عروقه وصارت أعلى الرأس وليست للقدمين. فتوكل على الله، جمع توكلوا، كما علمتم بسلاح الإحياء من خلال المسميات للآلات والمعادلات. أرسلنا إليكم كيفية، ولا لابد أن نكون مقياس. أنت تسعى فيها فسادا، أنا أسعى فيها إصلاحا. قتلتني وأنا ماشي فاهو، لكن أنا مش هأتي. هو ده المبدأ والقانون. لأن عندما ستدرك أنك المقتول لأن كلانا في النار، ولكن من يعتق من هذه النار المسمى بالعمل، هذا ليس كذلك. فعندما نقول يا أخي الفاضل يكون في سبب للقول، من لا يريد القول، ولكننا نقول من خلال ما نراه ووجب علينا توضيحه للجميع. أنت تعيش فبارك الله لك فيما أعطاك وبوركت من قبل ومن بعد، لأننا توقعنا أنك تكون من خلال مقياسك العظيم اللي عظم الله شأنه ونعلمه من الله أن تكون خير سفراء، ولكن أتاك من خلالنا سفراء ولمن غيرك إلى أن تأتي القائمة الكيفية القائمة على الذات، لأنها لا تحتكر وخارقة، وهنا حارقة الكل يعيم في الليل إلا لسه السائل واللي امتنع. فعندما تعي أننا نعد ظلال من يجوس خلال الديار ويمتلك معادلة تدوير البراكين من خلال الآلة، ويمتلكم جلباب أي سربيل الأعاصير. لأن لهذا وذاك آلة، ولكن هذا آلة تتفاعل مع كيفيته القائمة على ذات البركان لعدم ثوران هذا الثور العظيم بيوقف طيارات ودول عظمى.
فلدينا من يدور هذا البركان من خلال الآلة والمعادلة، وانطلق والله يبارك لهم. ولمن لحق بهم ولمن سيلحق بهم. عرفت يا سيدي شركة الدائرة الثلاثية ماذا تفعل؟ تنجب ظلال تكون بها نافعة لما خلقه الله من سوء السوء وخير السوء. لكلاهما نافعة، إلى أن سوء السوء يتعقل ويرى جنات السوء ويترك نار السوء اللي نراها جميعا عين اليقين وجسمت في بارود. يكون لنا مقياس لإحياء عقول يبقى الآلة تشمل العقل لأنه خير آلة يترجم البصيرة من خلال ذرة البصر، إلى أن الأعمى يمتلك هذه البصيرة ويضحك علينا احنا المفتحين، وبناء عليه اذكر في الكتاب جنة تجري من تحتها الأنهار. الثاني قال له خالدين فيها أبدا، واللي واقف يقول سبحان الله يرزق اللعب مجهول، واحنا المفتحين ما فيش قدامنا لحمة وهم اللي قدامهم لحمة. ما أصل ربنا أعطاهم البديل. وليس على المريض حرج، والمرض بقى شمل بقى الأعمى والأعرج والأبشك وهلال رمضان. وبناء عليه بيعطيك لهذا الحرج مقياس يكون لك بصيرة. فاسأل الغير مبصر وليس بأعمى، لأن من هو أعمى من شبه له أنه مبصر وهو ليس بمبصر، قارئ وما هو بقارئ، متعلم وما هو بمتعلم، هجاص وما هو بهجاص، لأن الهجص له قانون. أمال هتستمتع بالنكتة دي؟ فاختلط ازاي تجمع عندك لو انت قادر تميز بين النكته من الحقيقه وشغل بروباجندا على حساب مساكين لا حول لهم ولا قوه. يا اخي الحمد نحمد الله انه اتانا السلام حتى يكون لاهل السلام سلام ولاهل البأس سلام، من خلال اوهن ما انجبوا هذا القانون اي المثلث الكوني العظيم. آلة نواة الإشارة تنجب نهر معلق وكهرباء للأمم كافة دون المراعاة للون أو الفصل، إلى أن نعي بها نور البصير وناخذ نواة الإشارة مقياس. فالآلة ليست بآلة لمصر فقط. ما هو جماعتنا افرض ان عندهم ظروف كده ومحدش فاضي دلوقتي على ما نظبط المسائل، ما احنا شايفين ايه الليل وانت عارف ايه الليل عندك، فوجب علينا وكل يوم هو في شأن إلى أن نعي النهاية ومقياس إلى أن يصل للفنت والنانو، وبعد كده ذلك برهة تعالي يعني مكان براق برهة. وما هو وهناك وهنالك ما هو، لأنها أرقام تقف عند التريليون فهمت حاجة يا مولانا ولا أزيد أعيد يا سيدي الإمام الفاضل؟ أعرفك بكيان الشركة ماذا يفعل. ينجب ظلال تجوب عبر الأقطار، يبدأ بالذرة اللي احنا تايهين فيها 3 ساغ بومب يصلح ليهم من خلال تدوير البركان لعدم ثورانه وإماتة حوله. ونحن لدينا الآلة التي تخرج هذه الطاقة. يا أخي أنا مانيش هوضح لك إزاي كيميائيا وفيزيائيا وبلجيكيا، إلى انتهي أن هذا المحرك ودي الفوهات بتاعته الشكمية عندما يأتيه الطلق اطلق، قذفت القاذفة ثم وقف الطيران. ليه؟ أصل تنفس هذا البركان. ألا يوجد من هو يرى هذا التنفس قبل ما أن يأتي ويميت ناس؟ لا داعي بقى للديانة إيه ولا الشكل إيه ولا لا،
دول أهلك وإخواتك، وإن لم يعوا شيء فوجب عليك أن تعي إياهم، أن تعيهم إياه، لأنه الحق. امال هيأسلم إزاي؟ هيتأنصر إزاي؟ هيبقى يهودي إزاي؟ أو مسيحي إزاي؟ أو مسلم إزاي؟ إلا من خلال ذات العلم اللي ستكون له سبب للإقناع من خلال الاسم والرقم، اسم الصفة والرقم المقياس. اقتربت الساعة انشق القمر، هاي الساعة وانشق القمر، ونوع الأمر بدك بداية الأمر وآخره عنده، يبقى دي بداية الساعة، بداية أمر عدادك يعيد ونهايتها عنده، إلى ربك منتهى. هذه الساعة الصغرى اللي انت خدت تاريخ ميلادها إلى أن ترى الكبرى بقى الهرم وتشرق الشمس من المغرب. هوب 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 يا عم، الدنيا بخير يا عم، يا عمي أنا جاي لك والله، جاي لك علشان تعي ما أطلع رايح. بس جهز عشان انا شوف اهو بتخض وش احمر، شو اوعى ايه شو انا كلفت، انا بقول لك تجهز الليله كويس عشان انا عايزك، عشان انت تعبتني، واللي بيتعبني بروح اكل عنك. فليه ما اقول لك المثلث تاني مش واخد بالك عشان خايف تضيفه؟ اقول لك تقوى الله في الامه، جمع لانها امه بدايه لا نهايه، قائمه على الوجود، شعوب متشعبه وقبائل متكتله. شعوب المدن والقبائل القرى، أنت تعي كيفية تشابك السلسلة، حتى تعي ماذا تفعل وكيف تفعل ولما تفعل، وكيفية وصول الفعل والمفعول ورد الفعل بسلام لأهل السلام هنا، لأنك بتتاجر مع الله هنا إلى أن يريك ذات العالم. إن لم نرى وجهه من خلال الذات، الألفية اللي وضعها كواكب زينتها الكواكب. ألف صراط مستقيم بشكل لنا صراط عرجون قديم. فما فيش ما يتوه يا سيدي. فعندما نعد ظلال بنرسل من يدور هذا البركان حتى لا يتأذى أهله، مع أننا ليس لدينا براكين ولا خارج حزام البراكين والجلال، ولكن حتى تعي أنه قانون للجميع ينجب ما هو يوقي بأس هذا الشيء على أهل. ما بصناش بقى ديانته سيخي ولا بوذي ولا هندي ولا هنجيخي ولا ميخي ولا فيخي، ولا بد أن نعي كيفية الفتنة. ممكن أغير الشيء بالشيء حتى أتقي بأس شيء، ولكن وجب على المثلث هداية كل شيء لما هو فيه أعظم كل الأشياء، البقعة حتى نتهيأ للتكاثر البشري، الرقعة السكانية، الرقعة الزراعية، والبقعة المباركة السكانية، وإلى أن نعي أنها جنة المعروشات السكانية وغير معروشات الزراعية، لأنها تنجب ما يحيينا. يبقى ده جنة ولا مش جنة؟ فنرى ما يميت إنسان. وجب علينا من خلال القانون القائم على الغيرة على أخوك ده إن يكون عندك الحل وتسيبه البركان ياكل وياخدوا التماثيل اللي كلها البركان كده وحطها في تمثال هنجا درجتها مونديه على هلال رمضان على بس مش عارف ايه في مدح ايه ده سيحوا البركان يوم كذا كان نايم وقام جه مثبته وهو نايم كده
يعني انت ما سألتش نفسك انك هتتسأل في اللي جاي بعده، وان هو اتسأل فيه اللي قبله، اللي تحكموا في العلم وما عالجوش سوءة زي دي، سوءتنا احنا اللي هي وقودنا احنا المؤدية لما نحن فيه الآن من حراك، وإلا كانت عادة رق عفن